السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي أحبائي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، أقدم الشكر الجزيل لكل من يساندنا ويدعم قناتنا، وخصوصا الزميل والابن والصديق تيرف بوم بلال، وكذلك الناس اللي هما مشاركين معنا في القناة أو المشتركين الجدد. اولا كنهني راسي وكنهني الاخوان اللي استفتوا البارح والاخوات، كنقول لهم مبروك وهنيئا لكم، والحمد لله الجهد ديالنا ما كيمشيش كما كنقولوا سودا. بالنسبه للوجيسيال ديالنا البارح عطا عاوتاني جوج ديال لي نيميرو اللي هما 10 و4، عطانا 10 و4، يعني راه 50% تقريبا ديال سميتو مزيانه. غادي ندوزو اخواني اخواتي الكورسه ديالنا ديال اليوم اللي غادا تكون في فانسن لو 3 دو 2020 2850 غراند بيست. هاد الكورسه هادي ما غاديش يكون فيها الروكيل، كلشي غادي يمشي في طريق وحده في صف واحد لين وحده، دونك كيبقى هنايا عاوتاني الحظوظ عند كلشي. خوتي خواتاتي، قبل ما ندخلو في التحليل الله يجازيكم بخير، لي لايك راه ديما كنقولها، لي في كنشوفهم طالعين ولي لايك قلالين. المهم ما غاديش نبزز عليكم باش ديروا لي لايك، مي الله يجازيكم بخير، هذا غير كما كنقولوا حنايا تمارا لهادشي اللي كنديرو، ما غادي نتخسروا والو بنادم الا دار لي لايك، وديروا لا ديفيزيون القناه ديالنا باش يتعرفوا عليها الناس، لان واحد الاخ قال لي قلبت عليها ما لقيتهاش. خويا الا كنتي كتسمع الفيديو ولا شي حاجه، غدير فاتي بوحدها، حسن بوحدو، تيرف بوحدو. واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبارك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلو منا كل جديد. بون ندوزو الكورسه ديالنا ان شاء الله اللي غادي تكون كالاتي. نيميرو 1 شوفال ديال غوب. هاد الشوفال هذا راه ريغولي، اول مره دار فانسن في هاد المسافه هادي، كان ديفيري دي كات، دار كاتريام، كان راكب عليه غوب ميس. وهاد العود هذا راه ريغولي، ممكن يدير دي بروغري هاد المره هادي ويجي احسن من هاد المرتبه اللي جا فيها المره الاخرى كاتريام، يقدر يدير احسن. وهذا ما كنترجاوه منه الصراحه، هي هادي كنترجاو منه انه يدير احسن. دونك غادي يكون في لا سيليكسيون ديالنا. كاين لو نيميرو 4، هاد لو شوفال هذا ديال اوليفيير رافان. هاد العود هذا راه ماشي ريغولي، دار جوج كورسات في هاد المسافه هادي، مره ديسكاليفيا ومره جا سيزيام. المره اللي ديسكاليفيا كان ديفيري دي كات، المره اللي جا سيزيام كان ديفيري دي بوستيريور. ملي كيكون ديفيري دي بوستيريور كيدير لي كورس ديالو، غادي يكون ان روغري، وغادي نحطوه اللور في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو لواحد العود نهضروا عليه شي شويه، هو داك لو نيميرو 5
هاد لو شوفال ني با ريغولي. مرة وحدة دار 2850 غروند بيست، كان ديفيري دي بوستيريور دار 9. هاد المرة ني با ديفيري، يعني واخا راكب عليه الكسندر ابريفار. يعني بالنسبة لي انا عطيتكم عليه واحد النبذة والسلام، ولكن ما نعرف شكون عرف يقدر يدير شي مفاجأة ويجي 5 ولا طونسيون. مي انا ما غنديروش في لا سيليكسيون ديالي، انا غير عطيتكم عليه واحد الفكرة باش اللي بغى يدو حمر اكس ولا شي حاجة. بون غادي نمشيو الاخوان لو نيميرو 6. هاد لو شوفال هذا طري ريغولي، دار 12 في 2850 غروند بيست، كان ديفيري دي 4. هاد المرة ما مديفيريش، كيوجد لواحد الكورسة غتكون عنده في لو 18 دو نهار 18 شهر 2، وغادي يكون فيها ديفيري دي 4. كون كان هاد العود هذا مديفيري كان يكون في لا سيليكسيون ديالنا. دوماج انا ما قدرتش ناخدو، هو عود زوين وهذا، مي ما غاديش نقدر نديرو في لا سيليكسيون بويسك ني با ديفيري. نقدر نحطو في لي سيربريز ديالنا ممكن. اما باش ندخلو لا سيليكسيون ما غاديش ندخلو، يمكن نحطو في لي سيربريز ممكن. غادي نمشيو لو نيميرو 8. ستان شوفال ريغولي، جوج د المرات دار 25 دو فوا الى في 25. وحده دارها في 2100 غروند اي بتيت بيست، الثانيه دارها في 2850 غروند بيست. هاد الكورسه اللي كتهمنا دابا كانت راكبه عليه بنت لوفيسك، دارت بيه 8 مع لوكنه ممكن، وخصوصا وانه ديفيري دي 4، سيرتو انه ديفيري دي 4. دونك غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا، غنحطوه في الوسط ديال لا سيليكسيون، ما غاديش نديروه لقدام، مي غنحطوه الوسط ديال لا سيليكسيون ديالنا. من بعد غادي نوريكم لا سيليكسيون ان شاء الله. غادي نمشيو اخوتي لو نيميرو 9. شوفال طري ريغولي براني، مرة وحدة دار 25 2100 غروند اي بتيت بيست، دار فيها 9. مي انا عجبني هاد العود هذا، غادي ندير فيه الثقة بور لي بلاص، وغادي نحطو اللور يقدر يجي 5 4 بوركوا با، ويكون هو الطويكير ديالنا. غادي نمشيو نظامي لو نيميرو 10. هاد لو شوفال افيك دي ريزولتا ادون دوسي. هاد العود هذا عنده لي ريزولتا ديالو ماشي ستابل، كما كنقولو كيزيكزاكيو بحال السنان ديال المنشار. مرة وحدة دار 25 2850 غروند بيست ديسكاليفيا، ولكن غادي نديرو فيه الثقة على ود فرانك اوفري. اتونسيون يقدر يدير لنا شي مفاجأة هاد لو 10 هذا، غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. علاش لا يكون حتى هو توكر طويكير، ماشي تا توكر هذا، وانما غيكون طويكير، وغادي نديروه في نفس غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو ميزامي لو نيميرو 11. هاد 11 هذا ستان طري بون شوفال، كيدير 25 2850 ديفيري دي 4. فايت جا 6
مرة جا سانكيام، مرة جا برومي. دونك علاش لا هاد العود هذا منديروش فيه الثقة، وغادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا. دونك انا غادي نثيق فيه وغادي نديرو في لا سيليكسيون. غادي نمشيو ميزامي لو نيميرو 12. هاد لو شوفال، هاد العود هذا زوين، دار شحال من مرة هاد لا ديستانس كيجي فيها ملي كيكون ديفيري ديكات بحال الكورسة ديالهم. وعاد راكب عليه إيريك الرافع. هاد العود هذا هاد العود هذا هاد لو 12 غادي يكون تو اوريه. عرفتي علاش؟ حيت هاد العود هذا هادي لا دوزيام كورس عندو من مور واحد لا بتيت رونطري دارها، و بحال كان كيوجد لهاد لا كورس هادي اللي غادا تكون عندو جو بونس بان اون كورس فيزي. دونك هاد لو 12 هذا ماشي بعيد انه يغاني، ماشي بعيد انه يغاني، وإلا ما غناش غادي يكون في لا كومبينيزون غانيونت اما دوزيام. ما كنظن هاد العود هذا غادي يلعب لو تو بور لو تو اوريه. مي غادي نديرو الثقة في الرفع وغادي نحطوه لقدام في لا سيليكسيون ديالنا. وديروا اتونسيون من هاد العود هذا، راه ماشي بعيد يقدر يغاني. غادي نمشيو لنيميرو 13. هاد العود هذا دار 3 د المرات هاد لا ديستانس ديفيري ديكات. اخر مرة كان هاد لو 13 هو لو 13 هذا هو دار لي الشقيقة، لأن داير هاد المسافة هادي، مرة دار فيها دوزيام، مرة دار فيها تروازيام. كان كيركب عليه ألكسندر أبريفار، ومرة ركب عليه ماتيو أبريفار. دخلو يعني كيتبدلو عليه الجواكة. ما يمنعش هذا، ما يمنعش انه يكون في لا سيليكسيون ديالنا، ونحاولوا نقدموه شي شويه، نديرو له تروازيام كاتريام ولا بحال هكا. علاش لا؟ هو دوخني في راسي. ما نحاولوا ما امكن نقدموه شويه لقدام. ما نعرف مع هاد لو جوكي، ما نعرف، ممكن لان كان كيركب عليه الكسندر، من بعد ركب عليه ماتيو. ما عرفناش. المهم غادي نديرو في لا سيليكسيون ديالنا وغادي نقدموه لقدام. غادي نمشيو لو نيميرو 14. هاد لو شوفال هذا ني با ريغولي، 3 كورس الاخرين في فانسن 2850 غروند بيست. وحده دارها في كينتي، دار فيها ديسكاليفيا فيها، وجوج الكورسات الاخرين لي دو زوتر كورس كانوا كورسات صغارين. وحده دار فيها سيزيام وحده دار فيها برومي. واحد الكورسانيت في هاد المسافة هادي كانت قديمة شي شوية في
في لو 23 9 2018 دار فيها 12 ولكن مكانش مدافري. مولاه داير فيه الثقة، كيقول عندو الكورسة، عندو هادي سيت ان اوبجيكتيف. ولكن بالنسبة ليا انا اذا كان مولاه داير فيه الثقة، انا ما غاديش ندخلو لا سيليكسيون ديالي وغنحطو في لي سيربريز. غناخد ان ريسك، منكدبش عليكم، غادي ناخد ان ريسك وغادي نحطو في لي سيربريز، لان ما تقتش فيه. غادي نحطو في لي سيربريز، ما غاديش ندخلو لا سيليكسيون ديالي. مي هذا ما يمنعش اخواني اخواتي اتونسيون باش تلعبوه. غير بالنسبه انا كنقول لكم، انا ما غاديش نحطو في لا سيليكسيون، غادي نديرو في لي سيربريز، باش الا دارت اون باز، الا دارت اون باز غادي يكون من مور الاكس. ما تقتلوش في مره، ما تقتلوش في مره، بويسك مولاه تايق فيه وكيقول هاد الكورس عنده اوبجيكتيف ما نعرف شنو ما نعرف شنو. ما تقتلوش في مره وديروه من مور الاكس. انا راه غنحطو في لي سيربريز. بون تفاهمنا خوتي ياك؟ دونك غادي نرجعو لا سيليكسيون ديالنا كالعاده ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. لي لايك اخوتي، لي لايك، الله يحفظكم وشجعونا. راه كل ما شجعتونا كل ما كتقلوا لنا الكاهل ديالنا وكتكثروا علينا المسؤوليه. دونك غادي ندوزو اخوتي خواتاتي لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون ان شاء الله هي غادا تكون ان شاء الله هي 1 11 12 13 8 10 4 9. رجعوا لا سيليكسيون ديالنا 1 11 12 13 8 10 4 9. جو ريبيت: le numéro 1, le 11, le 12, le 13, le 8, le 10, le 4 et le 9. وداك لو 12 راه ممكن يتقدم لقدام، ممكن يتقدم لقدام، لان راه هضرت لكم عليه وكنظن يقدر يغاني ولا يجي دوزيام. المهم راه هضرت لكم عليه في التحليل. بون غادي نمشيو لي سيربريز ديالنا. عندنا لي سيربريز ديالنا، عندنا ال 14 و 3 و 6. هذاك 6 سي بيان دوماج، كون كان ديفيري كنت غادي نحطو لقدام في لا سيليكسيون ديالنا، مي ما مديفيريش. لحتو حتى في لي سيربريز لحتو اللور، حتى في لي سيربريز لحتو اللور. دونك كتبقى عندنا دائما 14 و 3. بون غادي نمشيو لو بتي لوجيسيال ديالنا. اليوم عطينا 13 1 14 10، عطينا 13 1 14 10، سيتادير 10 14 1 13 من الجهه الاخرى، دونك 13 1 14 اي 10. البارح لو لوجيسيال ديالنا عطانا دو نيميرو 10 وعطانا الكات. دونك ميزامي الله يوفق الجميع والله يجيبها سمينه، ونطلبوا الله هذا الصباح هذا بداية أسبوع تكون موفقة إن شاء الله. علي اي بون شانس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.